السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، يعني وين قال لك بالادلة جديدة، تطورات جديدة بشان مباراة الجزائر والكاميرون. غادي نقول لكم بالتالي، على بالك الناس هادو الناس راهم يهضروا في الفيسبوك في اليوتيوب، هادو نقول لكم شنو يقولوا لكم: ارواحوا حوسوا معانا على قمله في زوك شادي، على قمله في زوك شادي. غادي من التالي نقولها لكم باش تفهموها. الا عاودنا ال partie غادي يعاودوا لنا كاع الطهارة، كاع يطهروا لنا، يعاودوا لنا الطهارة في الفيفا. نروحوا للفيفا يجيبوا طباء اطباء، ايا يقعدوا يعاودوا لنا في الطهارة، اللي من الطهار يعاودوا له الطهارة. والله العظيم أقسم لكم بالله العلي العظيم، يا ذي ال partie لا كملت le 29 مارس، الناس كملت معاها وكملوا ça y est c'est fini confirmé ça y est، ما كان لا أدلة جديدة، لا منا لا وزير هدر، لا فلان هدر، لا منا لا مليا. والله لا يدو فيكم ويجيبوا فيكم. راحوا دروك كيما ذاك بوزبله، هذاك بولحية بوزبله، قال لهم الاهلي الليبي يشكو بقاسامه ويضع ملف الجزائر. يا ودي روح قودها، انا ما طرش تقودوا على هذاك موحى، ولا ما كيعيطوا له موحى مصري حزاق، هذاك موحى حزاق هذاك مصري، قال لهم قلت لكم وسوف تحتفلون. يا ودي روحوا قودوها. هو الشعب ça y est راه دروكا 60% راه يفيق، 60% راه يفيق ça y est. mais تقول له دي هاد ال partie دروك، انا راني نبغي نكورج الناس ونقول لهم بالك فيها خير، يقول لك لا ما كاش منها كاع، ما على بالي ما كاش منها، ما ادري. قلتها لكم، قلت لكم الا عاودنا ال partie يعاودوا لنا الطهارة، ونقولها لكم ونعاودها لكم، نقولها لكم ونعاودها. هذا بشكاره، هذاك الطوب، هذاك بوكلاب، هذاك بولحيه الخبيث، اكبر خبيث هذاك. يعني هذو ناس راهم يحوسوا على قمله في زك شادي، اما هكا بيفتشوا له دروك ça y est يفتشوا، ايام راحوا الغار تاع شادي بيحوسوا له على قمله، يحوسوا يقلبوا قمله فيها. بركاو ما تقودوا علينا ونعلوا الشيطان، ياه ها بركاو، عاودوا تكذبوا كاع كيما هاك نتوما، ولا كيتبالكم. وهذاك هذاك بشكار اكبر واحد، هذاك يسكروا، هذاك يسكروا هو، هذاك كاع تلاقاو، كاع تلاقاو خبثاء، كاع تلاقاو في رحبه، وكون يجيو خبثاء وعطايين من الفوق، ماشي خبثاء هكا normal، خبثاء عطايين، يعني يضحكوا عليكم، يجروا فيكم، يجرجروا فيكم. هذاك انا بقيت مخلوع. شكون اللي ارسل لي قال لي هذاك خبيث، هذاك اكبر خبيث، اكبر خبيث. دروك راهم يقارعوا ليبيا، يجيبون الاهلي الليبي. اي انتم تدخلكم في رسالكم لا يرحم الشوابين، يقولوا لي انتم تعرفوا صح، احنا ما نعرفوش. الناس هذوك اللي يكومونتو يقولوا لي انت ما تعرفش صح، انا ما نعرفش، انا ما نعرفش. كيما قال لهم بو خشمه هذاك، قالوا له ال partie تعاود، راه خانا الحمار، خبر الحمار، قالوا له ال partie تعاود، الحمار هز راسو، حمار وهز راسو. اي كاع كيما كون الناس يقولوا له صحيت عمو هشام وتحية الاهلي الليبي. او دي الليبيين يجيب لك يقول لك الاهلي الليبي حط شكوى ضد قاسامه والملف تاع الجزائر، حط الملف تاع الجزائر في الشكوى باش انتو روحوا، نتوما روحوا نقول لكم واش ديروا دروك، رفدوا لافتات كل بسيط بينا يا بسيط، تحية الاهلي، الله اكبر، تحية الاهلي الليبي. روحوا قولوها، روحوا للفيفا جيبوا لهم، راهم اتصلوا بكم، راكم عطيتوهم الملف اللي نتوما كنتو داسينه، اللي كان على بالكم بها. لذاك عبد الله قال لكم بلي انا شد ذنبي فماك يا ولاد القحاب، اللي قيلكم التطياح نتوما يا ولاد القحاب، جميع ود القحبه تلم فماك معاكم، دخلكم لا في ريسانكم، جميع ود القحبه تلميتو على الشعب عطايين. كتجي تكسر على الغاشي تقول لهم باللي الاهلي الليبي حط ملف تاعه ضد قاسامه وحط الملف تاع الجزائر، تكذب normal. تكذب normal كحمار. هذاك بوكلاب يقول ما قاسامة منا، يا ودي روح قود، راكم تبعوا قاسامة، تبعوا لا وقف البارح ولا ما وقفش البارح، الا زبو طلع ولا ما طلعش. قلت راكم باغي كملتوا كاع الزبوبه، باقي لكم الزب تاع قاسامة، شوفوه الا زبو طلع ولا ما طلعش. ياه شوفوا لا زبو طلع، شوفوا لا وقف لا ناك ما ناكش، شوفوا له شحال يدير من القرد في السيمانة، شحال يدير من القرد في السيمانة، شوفوا له كيما هكا حكموا عليه، ديروا كيما هكا، لا غادي نقول لكم واش بقى لكم غادي ديروا كيما هكا. اما زوجة قاسامة تشتكي به يعني في الفيفا باللي راه كل ليلة يدير 5 قراد. هيا تضامنوا نتوما مع مرت قاسامة، تضامنوا معها، روحوا للفيفا، لا لي 5 قراد، كتبوا لا لي 5 قراد قرد في السيمانة، 2 قراد في السيمانة، لا لي غير كتبوا باصيد بينا يا زب قاسامة، باصيد بينا كيما نقولوا له، باصيد بينا يا زب قاسامة. شكون زب قاسامة؟ ما تشنيكم ماتكم قاعد يتملكوا بالشعب، قاعد يتملكوا بالشعب، ما تشنيكم ماتكم كي القحاب، راكم كي القحاب، راكم كي القحاب، قحبه من ذاك لذاك لذاك، ومن بعد مي تحزق ما كاش شكون تعيط تيري ويقول كل واحد يقول مانيش انا، واحد يقول والله ما عندي، واحد راك صايكم كيما هكا، راه صايكم كيما هكا. هاي مي بحرت لكم راكم تجيبوا الناس تقعدوا معاكم ايا وتقول لهم هضروا هضروا، هضر انت هضر، اعطيني انت الملف تاعك، انا ما تقوليش قاسامة وزبي ومنا ومنا ومنا، تخليش قاسامة في زبي انا في راسي، انا ما تدخلش في راسي انا. انت نهار الاول انت اش عامل جماعة نجمع معاهم، يقول لك انت، يقول لك كيفاش دروك يعاير في الصحافة، يعايروا في بشيخ، يعايروا منا، يعاير في انت تلحق انت بشكاره تلحق رضا عباس، انت تلحق رضا عباس، انت تشكمت ووليت. وعلاه قلنا علاه دخلت عامين حبس لهنا، عامين حبس هنا، علاه دخلت، علاه قلت لكم باللي هادو عندهم مشروع، ونشع معاهم ذاك بوكلاب، ونشع معاهم هذاك الخبيث تاع بولحية، نشعو داو دراهم وكباصاو يديروا في المشاكل الجزائر. علاه قلت لكم باللي يا ودي نهاركم كبير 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 كبير، نهاركم ما غادي تطيح فيه نو، ما تطلعش الشمس، ما يطلع نهار، ما يجي الليل، نهاركم غادي ربي يدير لكم نهار spécial، غادي يدير لكم نهار spécial. الجزائر عريضة وطويلة، ادخل الجزائر وشوف شاني نقول لك، تعرف فماك هذاك المشكاره، هذاك غادي يزوج كلايم من عند كاش وزير ولا يبيعكم كي كلاب تاع شبع غاشي. هذاك قضب عامين حبس هنا، قولوا له عامين حبس على قضب هنايا، قولوا له على قضب عامين حبس هنايا، قولوا لنا يقصر باللي يقصر احرار وزاعم، قلنا علاه عامين حبس هنايا، ضربها هنايا، يقولوا لنا يخبروكم، قولوا له علاه باش تعرفوا هاد الناس كي دايرين. هادو الناس ما تكومونتو له ما ديرو خاطش على الناس تشوف اصاحبي. يا ودي والله لا، راني ننصح فيكم، راني نقول لكم هادو danger، هادو danger، هادو خطر، هادو راهم في الخطر، هادو خاطر. الناس اللي شوف قال لك مليونيه والشعب معانا ورانا رايحين ومنا مليون، شوف الشعب شحال راح معاهم. علاش الشعب قلب؟ الشعب اللي راح نهار الاول surtout خاطر الزوجة اللي راحوا شافوا الحقيقة، شافوا باللي هادو راهم يتمنيكو ما كان والو. من بعد خرجوا ذاك داير واحد اللحية دار لهم كيما حنايا ما عندنا لا ادلة لا والو، رانا نجو صايك، رانا نجو هنا قدام الفيفا وصايك ما عندنا لا ادلة لا والو. خاطش هذوك هذاك مع ذاك الخبيث تاع بولحيه ومع جمعوا كاع في العب قالوا له كما تقول باللي ما عندناش ادلة. علاه في طوع يبرأ هذاك الخبيث تاع بولحيه باللي ما عندناش ادلة، حنا خاطينا، حنا غير رانا نجو. قلتو كنتو تقولوا ادلة ومشراكه ورانا ورانا بالادلة، رانا بالادلة، كاس الادلة رانا نوجدو لكم في الفيديو تاعكم الشباب، يعني تاع النهار اللي جيتو رايحين راكبين في الكيران كاين وجوه فماك اللي يحوسوا دائما على الدراهم راحوا معاكم. خلينا من الناس اللي راحوا نيتهم ومن بعد فاقوا ما زادوش راحوا، اللي كنتو رايحين للحلف الناطو تقول لهم باللي الجزائر مستعمرة، قصفوا لنا الجزائر، بغيتو ديروا لنا كيما ليبيا، ديروا كيما زبي، الجزائر واقفة ود القحبه، نيكم مك نيكم ماتكم كاع كيما درتو، روحوا نيكم ماتكم. تايا يعني هاك تا ذاك بولحية ذاك بوكلاب هذاك نيكم ماتكم يا ولاد القحاب، نتوما ولاد القحاب وعطايين بالتالي كاع ولاد القحاب وعطايين بيكم بلي باطار تاوعكم عام التالي كاع نيكم ماتكم كاع كيما درتو يا ولاد القحاب. تملكوا بالشعب انتوما. parti تعاود زبي parti يا ولاد القحاب. روح حوس على القمله في زوك شادي وروح قول لي سكاين عدين والديك او ولد القحب عدين باباك.